تعرف طيبة. صح. صح. صحتك وليدي. مساء الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم جيدة. معكم امينه حناش. اليوم جيت ندير معكم وصفه سوفلي خبز التورتيلا اللي راح تكون وصفه جد سهلة بسيطة وبزاف بزاف بنينه. راح ندير لكم تاني صلصه الجبن اللي راح تكون اكثر من رائعة. غير تبعوا معايا باش تعرفوا على هاد الصلصه اللي راح تجي مطاطيه وبزاف بزاف بنينه داخل الساندويتش. تقدروا خبز تورتيلا تشروه واجد او توجدوه في الدار كيما حبيتو نتوما. انا شريته واجد وراني شاركت معكم déjà وصفات خبز التورتيلا، تقدروا تدخلوا عندي وتتعرفوا عليهم، وصفات ناجحة 100%. Donc خديت هنايا مقلة درت فيها شوية تاع الزيت، درت حبه تاع بصل تكون متوسطه الحجم قطعتها رقيق مع زوج سنينات تاع الثوم، ودرت صدر الدجاج قطعته كاريات ودرتهم كامل يتقلاو مع بعض. ضفت فوقهم les épices اللي هما الملح، فلفل الكحل وفلفل عكري، الكركم، سكنجبير وتوابل الدجاج، او تقدروا ديروا راس الحانوت. درت مغرفه كبيرة موتارد، مغرفه كبيرة ياغورت طبيعي او crème fraîche، ودرت تانيك مغرفه كبيرة تاع الخل. خلطت كامل المكونات مع بعض هكذا كيما راكم تلاحظوا، يعني مارينيتو bien وزدت له البصل والثوم. هنا مرقت بنص كاس تاع الماء كما راكم تلاحظوا، غلقت عليها وخليتها حتى نشفت كامل وتحمر لي هذاك الدجاج وحطيتها de côté. من المهم انكم تخلوا الدجاج تاعكم يتحمر مليح، ما تخلوهش هكذاك ماشي محمر. من بعد خديت مقلة واحدة اخرى درت فيها شوية تاع الزيت، la viande hachée. هنا ال viande hachée تقدروا ديروه او تقدروا تستغناو عليه، بصح راح يزيد لكم بزاف بزاف في الساندويتش تاعكم في البنه. يعني درت sandwich mixte، درت له شوية تاع زعتره مرحيه وشوية تاع الملح وقليته bien في الزيت تاعو حتى يعني طاب لي هذاك ال viande hachée. بعد ما طاب لي ال viande hachée درت فوقه صلصه الطماطم. انا عندي هنا صلصه الطماطم واجدة، كاين اللي تتباع واجدة ثانيك برا. حنا كي يكون هكا طوماطيش شوية رخيصة نخدموا la sauce tomate ونخبوها في congélateur. Donc انا جبت شوية زدت لها مغرف صغيرة تاع طماطم مصبره ودرتها فوق la viande hachée تاعي خليتها هكا ترفد لي شوية الغليه. من بعد حطيتهم de côté ورحت نوجد صلصه الجبنة الرائعة، غير جربوها ما راكوش رايحين تندموا. خديت هنا مغرف كبيرة، من المهم تكون كبيرة، تاع la margarine، خليتها تذوب شوية في الكاسرونه ودرت عليها زوج مغارف تاع الفارينه وخلطتهم هكا مع بعض le temps يطيب لي شوية الفارينه وما تقعدليش خضرة. من بعد واش درت؟ بديت نضيف في الكاس الاول تاعي تاع الحليب. الحليب تاني راهو سخون هنايا باش ما تتبركسليش la sauce ديالي وتجيني فيها الحبيبات. درت زوج كيسان ونص تاع الحليب ودرتهم على دفعات و en même temps راني نخلط، وبقيت نخلط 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 حتى تقالت لي la sauce. من بعد ما تقالت ضفت عليها كمية من الجبن الابيض ورشه تاع الملح، رشه قلنا. من بعد هنا كنت درت جبن الموتزاريلا اللي هو مهم باش تكون عندكم هنا la sauce مطاطيه، وشوية من الشيدر. نتوما تقدروا تستعملوا gruyère او اي جبن اخر، بصح الموتزاريلا مهمة. رابيت شوية برك، ماشي حاجة، درت quantité صغيرة. وكيما راكم تشوفوا جات واحد la sauce توالم les tacos، توالم les gratins، توالم زعما تاكلوا بها les sandwichs، les frites، توالم تانيك les poutines، surtout les poutines يجوا بزاف بنان بها. Une sauce magnifique، ولا غير جربوها ورجعوا لي في التعليقات. وماشي المهم ديروا بزاف الجبن، ديروا شوية برك. خديت هنايا خبز التورتيلا اللي كنت شريته واجد كما قلت لكم، وانا راني مشاركة معكم شحال من وصفه. درت الغراء اللي هو شوية تاع الفرينة مع شوية تاع الماء، ودهنت كامل الاطراف تاع خبز التورتيلا، ودرت صلصه الجبن تاعي مع الاول. من بعد la viande hachée اللي كنت درتها بصلصه الطماطم جات بزاف بنينه، عطاتني واحد البنه. زدت تاني درت فوقها صلصه الجبن وحطيت شاورما تاعي من الفوق اللي كنت حمرتها مليح، جات واحد البنه magnifique، غير جربوها. من بعد غلقت هكذا كيما راكم تشوفوا، زيرت شوية بيدي كيما هكذا وحطيتهم كامل في سنيوه. Voilà، من بعد ما حطيتهم في سنيوه دهنت بصفار بيضة وشوية تاع القهوة. انا ندير شوية تاع القهوة باش تنحي لي كامل الريحة هذيك تاع البيض او ما تجينيش كاع ريحه البيض parce que ما نحبهاش. درت شوية تاع الجلجلان من الفوق هكذايا كما راكم تشوفوا، ودخلتها للفرن تحمرت لي bien من الفوق وخرجتها، puisque خبز التورتيلا طايب donc درتو يتحمر غير من الفوق، وجا واحد الساندويتش او واحد السوفلي روعه روعه روعه، غير جربوه ما راكوش راح تندموا عليه. تمنوا انا راني نشوف فيه. والله العظيم غير جاني الماء في فمي tellement شهاني وتفكرت البنه تاعو. ما بقى لي دوكا في نهاية الفيديو غير نقول لكم ما تنساوش تشتركوا عندي، وما تنساوش تاني ديروا j'aime للفيديو. بقاو على خير، نتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله. مع السلامه.